الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. الثوم الا ترقد في زيت الزيتون ولو يبقى سنه ما فيش مشكل، وماشي بالضروره يكون 15 يوم، راه غير 3 سوايع. الا دق الثوم مع زيت الزيتون يبقى غير 3 سوايع ويتصفى، والزيت ياخذها الناس اللي عندهم السعال ولا عندهم الصدر ديال عندهم مشاكل، غير 3 سوايع 3 سوايع ونص ويتصفى ويشرب قبل النوم، يؤخذ قبل النوم الاحسن في الليل. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك.